ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ تعالوا النهارده نعمل مع بعض كبده الحاتي. الكبده بالطريقه دي يا جماعه هتعتمدوها وهتنسوا اي طريقه تانية للكبده عملتوها. فعلا لذيذه جدا، وكل اللي هيدوقها هيقولك ان دي احلى كبده دقها في حياته. بس قبل ما ندخل على الفيديو يا ريت تعملوا لايك للفيديو وكمان اشتراك في القناه لو انتوا اول مره بتشوفوني، وكومنتات حلوه كتير زيكم. شايفين الكبده بقى ممكن نعملها سندوتشات، ممكن جنبها مكرونه بالصلصه، اي حاجه جنبها هتبقى حلوه جدا. دلوقتي هنجيب طاسه هنحط فيها كميه زيت محترمه، لان انتوا زي ما انتوا عارفين ان الكبده بتحب الزيت. فهنحط حوالي ربع كده كوبايه من الزيت. انا هنا بيتهيأ لكم ان انا حاطه كتير قوي، بس عشان الزيته دي بتنزل كده سرسوب زيت فهتحسوا ان انا حاطه كتير. وبعد ما الزيت سخن، اهم حاجه ان الزيت يسخن. انا هنا كده بختبر الزيت بايدي بشوفه سخن ولا لا. هبتدي ان انا انزل بصلتين متقطعين مكعبات صغيره، والافضل يا جماعه ان انتوا تقطعوها مكعبات، ما تضربوهاش في الكبه، لان لو ضربتوها في الكبه هتنزل البصل، هينزل ميته ومش هيبقى طعمه حلو خالص في الكبده. فقطعوا بصلتين متوسطين كده وشوحوهم في الزيت لحد ما البصل يدبل معانا. وعشان البصل يدبل معاكم بشكل سريع يا جماعه، حاولوا ان انتوا تحطوا رشه ملح. رشه الملح دي بتسرع تسويه البصل وبتخليه يدبل بسرعه. هنبتدي ان احنا نشوحه كده بالشكل ده، وهنبتدي دلوقتي بقى نعمل الخلطه اللي هنحطها على الكبده، اللي هتودي الكبده في حته تانية خالص. هنجيب الكبه بتاعتنا، هنحط فيها قرنين من الفلفل الرومي. لو عايزه تحطي فلفل حراق حطي، بس انا هنا الصراحه ما حطيتش فلفل حراق عشان مش عايزه الاكل النهارده يكون سبايسي. فحطيت كده قرنين من الفلفل الرومي الاخضر، ونص معلقه او معلقه صغيره من الثوم. خلينا نقول معلقه صغيره من الثوم المفروم او فصين 3 من الثوم. وهنا بقى اللي بيفرق جدا في الطعم هريسه الفلفل الاحمر اللي انا بعملها في البيت. دي بتبقى عباره عن فلفل رومي اللي هو اللي لونه احمر مش الحراق، وبضربه كده وبحطه في الفريزر، باخد منه مع الاكل. وكمان هعصر ليمونه كامله. عايزه تحطي هريسه فلفل حاميه، يعني هريسه فلفل شطه، حطي عادي مفيش اي مشكله. بس المهم ان انتوا تحطوا هريسه فلفل يا جماعه عشان بتخلي الطعم في حته تانية خالص. وهتلاقوني دايما بستخدم هريسه الفلفل في كل الاكل بتاعي. بس كده خلاص، انا هبتدي ان انا اضربها بقى في الكبه. وهنا خلاص البصل زي ما انتم شايفين دبل كده وتشوح معايا. طيب يا ايه، كبده الحاتي بيحطوا عليها ايه؟ بيحطوا كلاوي يا جماعه. فهنا عندي حوالي ربع كيلو كده من الكلاوي مقطعاها تقطيعه صغيره، وهبتدي ان انا انزل فيها، هبتدي ان انا انزل بيها على البصل. والمهم ان يكون النار تكون عاليه. النار لو واطيه معاكم الكلاوي هتنزل ميتها، وهتبتدي ان الكلاوي تكون ناشفه. فعلوا النار تاخد تشويحه، وبعد كده خلوا النار متوسطه وغطوا عليها عشان تستوي معاكم. عايزه اقول لكم لو انتم ما بتحبوش الكلاوي استغنوا عنها، مفيش اي مشكله، وحطوا كبده بس. انا هنا النهارده عامله كبده الحاتي كمان بالكلاوي، فهتلاقوا طعمها لو جربتوا الكلاوي هتلاقوا طعمها تحفه. هنا كانت خلاص دخلت في السوا شويه، قربت يعني تستوي، لان الكلاوي بتاخد سوا اكتر من الكبده. عندي هنا نص كيلو من الكبده البقري متقطعه مكعبات صغيره، مش صغيره متوسطه، لان لو صغيره هتنشف معاكي. اهم حاجه احنا قلنا ان النار هنخليها متوسطه. دلوقتي قبل ما ننزل الكبده لازم النار تكون عاليه جدا، والحراره تكون عاليه عشان الكبده ما تنزلش ميتها وتبقى عامله زي الكاوتش. في ناس للاسف الكبده بتبوظ منهم بسبب ان هم بيوطوا النار عليها وبيحطوا ميه وبيعملوا حاجات غريبه جدا. يا جماعه الكبده بجد حرام تعملوا فيها كده، انتوا كده بتضيعوا طعمها وبتضيعوا البروتين اللي فيها وبتضيعوا الحديد اللي فيها وبتضيعوا كل حاجه موجوده فيها. ده غير ان طعمها بيبقى عامل بالظبط زي الكاوتش بالظبط. خلاص انا شوحتها وابتدت ان هي تدخل في السوا. هبتدي بقى ان انا انزل، يعني هعمل كده دايره كده في النص عشان انزل الخلطه اللي انا ضربتها في الكبه، عشان عايزاها تتشوح. ليه؟ لان انا لو حطيتها على الكبده من غير ما اعمل الفراغ اللي في النص الطاسه ده، الثوم والبصل، الثوم والفلفل سوري، مش هيتشوحوا ومش هيدوا نكهه حلوه. فحاولوا كده توسعوا في الطاسه من النص وتنزلوا بالخلطه الجباره اللي احنا عملناها. وعايزه اقول لكم الكبده دي والله بجد كان طعمها وهمي. يعني اللي دقها فعلا قال لي ان الكبده دي طعمها مختلف عن اي كبده دقها في حياته. بس كده هبتدي بقى ان انا اشوح كويس جدا في الكبده بالخلطه اللي انا عملتها.
ودلوقتي بقى هنبتدي ان احنا ننزل بالبهارات بتاعتنا بتاعت الكبده. ارجوكم ما تحطوش بهارات غريبه على الكبده عشان ما تضيعوش طعمها. هنحط فقط لا غير شويه من الملح، وكمان هنحط شويه من الكمون المطحون بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ويا لو البهارات بتاعتكم تكون مطحونه فريش هتدي طعم حلو جدا للكبده، والريحه فعلا هتجيب اخر الشارع. ومعلقه من الكزبره الناشفه. احنا بنحط دلوقتي بهارات، ولكن لما نيجي نقفل على الكبده هنحط بهارات تاني، عشان البهارات الاخيره دي بتخلي طعم الكبده حلو جدا. عندي هنا بقى حوالي 6 قرون كده من الفلفل الرومي. كميه الخضار دي بتكون اختياريه يا جماعه، ما اقدرش ان انا اقول لكم على مقادير بالظبط، لا انت ممكن تزودي البصل، ممكن تزودي الفلفل حسب ما انت بتحبي فيها الخضار يكون كتير ولا لا. هنبتدي كده بقى نشوح في الكبده مع الكلاوي مع البصل والبهارات والفلفل وكل الروائح الحلوه بقى تطلع. وفعلا كانت ريحه الشقه عندي مقلوبه من ريحه الكبده. هنا عندي طماطمايه متقشره ومتشال منها البذور اللي جوه، الميه اللي جوه، ومتقطعه مكعبات صغيره. وما تقلقوش الطماطم مش هتزفرها خالص يا جماعه، انت بتحطي طماطمايه واحده تقشريها وتشيلي القلب اللي جواها اللي هو بيبقى فيه عصاره دي، عشان انا مش عايزه الكبده عندي تبقى ميميه، لا عايزاها تكون كده جوسي ولكن مش فيها سوائل. هبتدي بقى ان انا انزل بالرشه الاخيره من الكمون والكزبره. على فكره احنا ما بنحطش فلفل اسود على الكبده خالص يا جماعه، الكبده ما بتحتاجش اصلا فلفل اسود لان انت مش هتحسي فيها بزفاره اساسا. والكبده على فكره مش بتتغسل، اوعوا تغسلوا الكبده، انتوا كده بتنزلوا كل الحديد اللي فيها. وشويه من الملح، وهنبتدي ان احنا نقلب ونعمل بقى احلى سندوتشات كبده. انا اليوم ده كنت عامله فيه مكرونه بالصلصه كان طعمها خرافه، هنزلها لكم الفيديو اللي جاي باذن الله. والكبده بقى بتاعتنا هنغرفها كده في الطبق، شايفين الالوان وجوسي يا جماعه فعلا. عارفين انتوا بيقول لك جوسي، هي فعلا جوسي جدا، طريه كده، والكبده نفسها طريه بتدوب في البق، مش عامله زي الكاوتش، مش ناشفه، مش محروقه، لا يعني بصوا اعملوا الكبده بالطريقه دي وبجد هتدعولي. شويه بقى مكرونه بصلصه، عيش، سندوتشات مع طحينه مع بطاطس محمره مع شويه مخلل او سلطه او بتنجان مخلل، الاكله دي هتحسسكم ان انتوا بتاكلوا حرفيا عند الحياتي. احلى كبده هتعملوها وهتدعولي عليها. ويا ريت تعملوا لايك للفيديو بما ان انا فدتكم، فيا ريت تعملوا لايك للفيديو، اشتراك في القناه لو انتوا اول مره بتشوفوني، وكومنتات حلوه كتير زيكم، وطبقوا الطريقه دي واكتبوا لي في الكومنتات هل طلعت معاكم حلوه ولا لا. بس انا متاكده 100% ان الكبده دي هتطلع معاكم حلوه جدا وهتدعولي عليها. اشوفكم الفيديو الجاي على خير يا حلوين، وباي باي.